الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله
سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الله سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حاجاتنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، مولانا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم في سوريا، اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم احفظهم بحفظك وانصرهم بنصرك واكلأهم برعايتك واحفظهم بعنايتك. اللهم كن لإخواننا في الشام عونا ونصيرا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في بلاد الشام. اللهم انصر الجيش الحر يا رب العالمين، ثبت أقدامهم، سدد رميهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن يقتلوا من تحتهم. اللهم عليك بعدوهم وعدوك فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك ببشار وعصابته فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرج جمعهم وشدد شملهم وخالف بين كلمتهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم أرنا فيهم ما تقر به أعيننا يا رب العالمين. اللهم وعجل بهلكتهم يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.